أنا رامي بكر درويش أبو الدولة، مشارك بسوق باي ذا سي. عندي منتج عود البطاطا بوتيتو ستيك، إلي 4 سنين مع السوق. اللي محببني بالسوق إنه أهدافه مش ربحية، بالعكس أهدافه اجتماعية، بيخدم المجتمع المحلي وأبناء المجتمع المحلي، لأنه المنتجات اللي معروضة فيه هي منتجات فردية يدوية. هذا السوق بيعرف المنتجات هاي على السوق المحلي اللي هو المجتمع المحلي. أنا بالنسبة لي سوق باي ذا سي فكرة كتير كويسة بمنطقتنا بالعقبة، حيث إنه السواح العرب المحليين منفذ لهم يجوا يشوفوا المنتجات اليدوية اللي فيه، في مجال إنه يقعدوا مع عائلاتهم يتسوقوا وياكلوا ويشربوا. أنا السوق بالنسبة لي متنفس للمجتمع المحلي اللي بيجي من برا العقبة وللمجتمع المحلي الموجود في العقبة. شغلة تانية، الإدارة اللي بتدير السوق إدارة متعاونة جدا مع المشاركين، من حيث الأسعار اللي بياخدوها منا كرسوم شهرية، ومن حيث الخدمات، خدمات النظافة، خدمات الكهرباء، مؤمن كل شيء للمشارك من إدارة السوق. إدارة السوق متعاونة بالنسبة لمرونة أخذ الأفكار الجديدة من المشاركين، بالنسبة لمساعدة المشاركين بتوصيل حتى توصيل المواد اللي المفروض إنه نعرضها. بالنسبة لي أنا مبسوط كثير إني عضو مع سوق باي ذا سي، وبتمنى إنه هذا السوق يستمر ويوصل قصة نجاح للمجتمع المحلي الأردني، ونشاط إن شاء الله إنه يكون مرضي الأداء المطلوب.